مرحبا بكم مشاهدينا بعودة الدخول الاجتماعي والدخول المدرسي والجامعي. أيضا يعود هاجس الازدحام المروري إلى المدن، خاصة المدن الكبرى، وحتى هذه الظاهرة أصبحت تنتقل حتى للمدن الداخلية والمدن أيضا التي فيها كثافة سكانية قليلة لكن تجد فيها ازدحاما مروريا. هذا الازدحام الذي يشتكي منه الجميع. الخاصية عندنا في الجزائر أن هذا الازدحام لم يصبح يقتصر فقط على ساعات الذروة، مثلا الصباح من 7:30 إلى 9، ثم في المساء من 4 إلى حوالي 6 مساء، وإنما أصبحت كل اليوم من الصباح إلى المساء ازدحام مروري خانق. ماذا عن أسباب هذا الازدحام، عن الأسباب الحقيقية التقنية لهذا الازدحام، وكيف يمكن أن نحد منها أو نقضي عليها؟ هذا ما يرمي إليه بعض الباحثين في هذا القطاع، وهناك شباب وصلوا إلى نتيجة ووصلوا إلى مخطط ووصلوا إلى مشروع للقضاء على الازدحام المروري. معنا الباحث الحاج لمين قوارف. لمين، صباح الخير وشكرا لتلبية الدعوة. مرحبا. نشكرك، بارك الله فيك. على كل حال نشكرك الثقة اللي وضعتها فينا وفي مجمع دزاير تي في. بارك الله فيك. مرحبا بك لمين. نحن دائما نشجع الطاقات الشابة، خاصة أنت لديك مشروع للقضاء على هاجس ربما العديد من التقنيين والعديد من الدراسات والعديد من المشاريع والعديد من الندوات نظمت من أجل القضاء على هذا الازدحام، لكن ما زال الحال على حالها. سي لمين، الآن حدثنا ربما على الفكرة، كيف جاتك فكرة في الأول أنك تدير هذا المشروع؟ هل قمت بتشخيص للوضع أهم الأسباب للنتائج اللي توصلت لها سي لمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا. شوف، كي نحكيو على سيركيلاسيون روتيير اوب يطلع له شوك. صح. وي سيرتو. شوف، هنا في الجي يفهموا سي كوا الكونسيبت تاع لا سيركيلاسيون روتيير بارابول دوطخ فيل انتيريور. باغ اكزومبل باتنا كي يدخل لو ديبي تاع لا رونتري سكولير يبدا لو شونجمون تاع لا فلويديتي تاع لا سيركيلاسيون روتيير. دونك تحس كي ترجع ا مومون دوني ترجع شويه للورا وتقدم قدام تشوف لا سيغمونطاسيون هذيك، تلقى تعرف بلي لو بروبليم سي en profondeur. Donc le besoin pour mettre une solution applicable et opérationnelle, c'est le temps jamais. Donc le besoin il est en rouge. L'échelle c'est bon, elle est au top. Donc أنا قريت في Alger، قريت في l'année 2012 jusqu'à 2016 في l'INC. et puis نشوف tant que أنا كنت option management entrepreneuriat. Donc entrepreneuriat c'est comment fonder une société. Donc le volet هذا il m'a vraiment aidé. J'ai investi. قلت فوالا نخمم شي الحاجه اللي نقدر نديرها وندير بها ان بوز من لو كوتي مليحه لي انا ونعاون لا كوميونيتي سيفيل الجيريان. بديت ندير سيستيم دو اوتو ديتيكسيون تاع لي بوزوان. دونك شت دايوغ جاوني 4 ايدي. جاتني لا سيركيلاسيون روتيير، جاتني le développement d'une société intelligente, un centre d'état social ou un centre d'incendie intelligent. démarré كيما كان الحال. le premier pas بديت في les recherches تاعي. لقيت en France كاين ce qu'on appelle une société le Bison Futé. Bison Futé كشغل عندهم une cartographie هذه فيها des couleurs, le rouge, le vert et le jaune. Donc c'est tout dépend le degré de la circulation في la route فلانية تاع route في l'autoroute par exemple. حكمت l'idée، فهمتها مليح وحاول كيف نسقطها على بلادنا en Algérie. parce que هما le concept تاعهم il est assez simple، مش vraiment développé. علاه
شغل داروا un centre d'appel téléphonique une cartographie une chaîne télévisée un site web les consulter قال chaque jour قال destination de Paris à Lyon voilà هاي tout une carte تعرف الحالة تاع الطريق كيفاش mais c'est pas assez développé donc ça انا هزيت le concept de base وديماريت les recherches تاعي à chaque fois نقعد هكا un meeting avec des amis des professeurs des docteurs نبداو j'entame le débat علاه باش مش نسرق لي زيدي pour justement se débattre le fléau هذا c'est ظاهرة كارثة صح كي نحكي معاهم à chaque fois نحكي نخرج حوايج جدد ونخدم tout le temps بالبابي نكسبليكي فوالا واش حندير هكا نحكي معاه je me sens واحد les émotions de pessimisme ناس متشائمة تقدر دير كيما هكا شغل حقرا تاع impossible il viendra le jour en Algérie le produit هذا elle sera sur terrain سمعت انا نقول لك كذب عليك نقول لك ما تاثرتش وي حيكون certainement c'est humain et puis انا عقدت العزم باللي je dois faire le changement. احكي لنا الان عن المشروع هذا سلام. المشروع كيف دونك نعطيك ان اكزامبل براتيك ليكزامبل واش يقول باغ اكزامبل عندك ان تراجي on prend l'exemple comme toujours le Collé à Alger de Collé à Alger هتفوت à plusieurs districts et des zones donc il y a un produit ultra fine. J'ai par exemple elle sera branchée sur le véhicule donc elle sera intégrée comme les véhicules algériens on va les intégrer le produit là le produit là où je fait lecteur des yeux lecteur d'empreinte et la reconnaissance de voix هذه مبرونشيه في l'antivol علاه باش نديمينيو لو تو تاع لو فول تاع لي فييكول دونك كوم تفوش على لو بروسيس سيكوريتير لو فييكول ما تنوضش كامل عندنا فيه دي بوطون باش تعيط لو سون دابيل تليفونيك وعندك فيه une كاميرا avant وين كاميرا دو arrière donc la caméra elle est full HD le système de rotation تاعها c'est elle est rotatif à 160 degrés donc تحكم كامل يعني 360 درجه oui كامل les angles نرجعوا le produit كيف comment il fonctionne نزيد نكمل لك فيه un GPS وفيه un système de community cloud شغل pour les automobilistes abonnés مع le produit هاني ديماريت كملت le process sécuritaire ناط الفييكول حنديماري في التراجي تاعي donc tout au long du trajet حنديرو une convention مع le MDN على la télésurveillance parce que à chaque fois يخرج لك le feed au préalable سما قبل c'est a priori مش a posteriori a posteriori pour les gens les le cloud pour voir justement l'état actuel de la route de zone A à zone B. هذا le premier volet تاعها donc لازم la télésurveillance donc c'est une convention نخدموا معاهم يحكموا l'équipage تاعهم وكشغل يبيعوا لنا le feed voilà c'est une sorte de servicing. Le deuxième volet le côté تاع le GPS elle est pointue يبين لك le trajet en même temps à chaque نقولوا 2-3 minutes يخرج لك يتقطع le GPS تخرج لك le feed تاع la vidéo تسمى tu seras orienté ou le schéma la cartographie حتكون bien sûr les couleurs donc tout dépend le côté en cas طيح في un cas délicat وين يكون le bouchon
vraiment en rouge. يعيطوا le centre opératoire. Centre opératoire, les téléconseillers conseillères, ils répondaient عليه قال voilà monsieur في le trajet هذا تقدر pour éviter تاخذ دي راكورسي on propose des raccourcis, voilà. Des raccourcis. Aussi فيه le produit هذا واش فيه des détecteurs d'émotions. قال voilà le conducteur il est stressé قلقان automatiquement parce qu'il a branché le siège bed il détecte قال monsieur vous êtes stressé vous devez garer de près prendre une pause prendre une pause si vous êtes un fumeur vous fumez votre cigarette prendre un verre d'eau etc etc donc voilà بصح جميل الان هذا شيء واضح هذا c'est un produit هذا هو المنتوج يعني البرودوي هذا هو mais c'est tout un dispositif لكن كيفاش راح يساهم باش يقلل من ازدحام المروري هذا لو برودوي او في بلاصتو le deuxième volet اللي حنحكي عليه c'est quoi les solutions قبل les solutions c'est شو هما les problèmes شو هي الحاجه اللي خلات لا سيركولاسيون هاي ولات كيما هكا انا سكو جو فوا بريميرمون ليطا تساهم بزاف في المشكل هذا فتحت لهم لو كريدي ا كونسوماسيون سما الناس كلها دوكا يعني الحاجه المشكل الاول هو انه الحظيره راهي فيها بزاف سيارات دونك تلقى في فامي 4 فيكول فامي 4 فيكول الاخرى 4 فيكول الاخرى 4 فيكول الاخرى 4 فيكول كل واحد بالفيكول تاعو بزاف سي اوتوماتيكمون حيكون تكون لا كونجيستيون ما سي شغل اون فا بروبرمون دي سي فولي d'accord le deuxième problème il y a pas vraiment un système ou là un centre national de gestion de la circulation routière donc il y a pas des études les Espagnols dans une convention avec la wilaya d'Alger داروا des études mais كلش حبر عن في الورقه il y a rien c'est que انا ندير نقول هذا c'est que des blabla parce que كي ترجع لابليكاسيون اوبيراسيونيل مازال المواطن يعاني ما شفناش نتائج يعني ما كانش نتائج اللي تفرح il y a pas des résultats convaincants il y a rien alors ce que je propose le troisième problème c'est bien les parents des étudiants طلبه نبداو من لو بريسكولير ونطلعوا دونك تاع يعني التربيه المروريه بارك الله فيك سي ليديكاسيون روتيير تاع كومون يعني تخلي تكيتي لو بوست تاعك ديجا راك كيتيت ان بوست وتروح وتستنى وتخرج ولدك ودير لا كونجيستيون بالك واحد مالاد لازم عليه يلحق اون ايرجونس لوبيتال في جردك تاع يعني هناك ثقافه يجب ان تتغير سكو بروبوز في الكوتي هذا نديروا سيستيم دو ترونسبور سكولير بري سكولير و سي ام و ليسي سما قال فوالا لو سيكتور دو دراريا بابا حسن لمدوا كامل لي فامي فما اللي عندهم ولادهم اللي يقراو في بري سكولير ليسي سي ام تهزهم ديرهم دي كارت دي بادج ودير لهم ترونسبور من معقول يكون فيها كاين 20 يديوهم او 20 سياره يكون فيه ان سول بوس فيه 20 ليسيان اللي بارك الله فيك يدوهم توت سيكوريتي يعني اسمع حنا كيما نقول لك اون اسيوم لا ريسبونسابيلتي انتيغرال هذه تنقص بزاف نقص درجه ما تصورهاش الحاجه الثانيه نديرو ان سيستيم دو تريكولور تو ديبون لا جورني قال لو ديمونش يخرجوا لي فيكول نوار بلانش غريز توت اوتر كولور تخرج على ابارتير دو 18 كيفاش يعني ما فهمتش عندك لو ديمونش باغ اكزومبل ديمونش عندك لي فيكول نوار بلانش يعني اللون تاعهم لا كولور تريكولور دونك سيستيم تريكولور هما برك يكونوا ان سيركولاسيون
بصح هذا شيء غير ممكن سي حنا لمين. انا عندي سياره، حنا سكون عندي بروبوز سياره بيضاء، تقول لي ما تخرجش نهار الحد، يعني مش ممكن. قلت لك لو ديمونش سما نديرها باغ اكزومبل ان سيستيم قال لي فييكول بلانش نوار غريز عندهم ان بلانينغ، لو بلانينغ عندهم لو ديمونش ماردي mercredi jeudi. وتشوف هذا نقدروا نديروه في الميدان؟ Ça reste à débattre parce que c'est pas facile. فهمني دوك نكمل لك انا البروسيس تاعو. انا كنت نسال برك فقط انه هل ممكن انه نطبق مثل هذه الامور في بلادنا؟ يعني انت تجبر ان ربما سياره مثلا من 3 العشيه حتى 6 العشيه قال السياره البيضاء ما تمشيش، يعني هل ممكن ان نطبق امر كما هذا عندنا في الجزائر؟ هذه سي توت ان كولتور، دونك ثقافه مجتمع. دونك انا قبيلت كنت في لاصال في اي بي، كنت نحكي افيك ان دكتور ديتا اون بسيكولوجي سوسيال. il m'a dit le problème c'est les mentalités d'un conducteur. قال لي ce que je propose قال لي مليح un psychologue قلت له انا un psychologue routier en sympathie قلت له un psychologue routier parce que c'est des mentalités. دونك حتى الشعب تاعنا مني وروح ما نزكي حتى واحد ما في السياقه on est loin de la loi ou l'application de la loi de conduite. Donc il y a لما تحدثت على انا الان نتحدث على لي فو تريكولور، نشوف انه مثلا في عاصمه البلد يعني قلال تلقاها في منطقه ولا منطقتين فقط. انا نعرف ربما كاين في تافوره ربما فقط، او في البريد المركزي فقط اللي كاين لي فو تريكولور، ولكن لما تخرج يعني ما كاش. هل ربما طبيعه العاصمه ما تخليناش نديروهم ولا لا ما كانش فيه اراده لمين؟ هي مش ما كانش فيه اراده، لي زيكسبير كاينين ويلاحظوا وعلى بالهمش كاينش ما كانش. دونك ما داروش لي ريزون، كاين سبب. مي لا جينيراليزاسيون تاع لو سيستيم تاع لي فو تريكولور elle est indispensable parce que il aide vraiment يعاون avec une 51%. دونك حنا ثاني في لو كوتي هذا حندخلوا في لو فولي تاع لو كونسلتينغ، نوليو فيا المينيستير ترونسبور نتعاونوا، قال نديروا توت ان كوميسيون اللي فيها لوتو دياغنوستيك تاع l'état actuel des routes algériennes. نبداو كوم échantillon de travail في الجي باسكو الجي كارثه. دونك نبداو بالجي وبعد نهبطوا اورون قسطنطين في لاست اوسي سي اوريبل. منها ان شاء الله كي تكون une كوميسيون à chaque fois on traite لي سوجي هذو بالطرف، ما نتبعوا فيهم بالطرف. كنا نتحدث منذ قليل لمين على الحواجز الامنيه اللي في بعض الاحيان يعني نعرفوا انه لازم تكون في حواجز امنيه، لازم تكون فيه مراقبه، ونحيوا ايضا مدير العامه الامن الوطني وايضا الدرك الوطني بطبيعه الحال. لكن ربما كاين بعض النقاط السوداء في هذه الحواجز الامنيه، والان مع تطور التكنولوجيا ومع المنتوج اللي كنت تحدث عليه انت يمكن انه نستغناو على الحاجز كأشخاص، لكن نخلوا حاجز بطريقة تقنية وعصرية. لمين هو لا تكنولوجيا هذه سي كوا؟ لا تكنولوجيا هذه كيف نقولوا لو تيرم ديما يهرب لي. لا تكنولوجيا هذه سان سكانر. لو سكانر هذا عندهم لو بوست تاعهم، قال الدرك الوطني لي جوندارم ولا لا بوليس يقعدوا باسكو عندهم توت ليكرون. دونك لهنا علاه قلت لك حنديروا اون كونفونسيون ما يقعدوا من ليكرون وشيوا في لو كوتي هذا كوم حكينا قبل ليميسيون سمح تولي فيها سيستم انتيليجون تاع الكارت غريز تاع لو كونترول فيش تكنيك تاع لي بيرمي تاع. دونك علاه لو بروبليم يسبوز في لو كوتي راك درت باراج هاي وراك واحد اون سونتين دو فييكول، كي تحب سيتا اون سونتين دو فييكول قداو درت لي وقت سي دي سكوند تاتكو تلحق حتى ان دو مينوت. مي هذوك ان دو مينوت تولي ايفي دومينو كاع يولي ان كوميل في لا زون هذه، ان كوميل في لا زون هذه، ان كوميل في لا زون هذه، ان كوميل في لا زون هذه. اي دونك مي يجيو يتلاقاو مع بعضهم، دونك تو سا سرا بلوكي.
بور إليميني تو سلا باش نربحوا الوقت، مش نربحوا نسرقوا شويه الوقت. ماذا بينا ما يحبسوش لي فيكول، ما يحبسوش طول طون يبقاو سيركولاسيون. تحبس بور ستاسيوني وي باش تقضي صالحه تاعك، مي باش تحبس لي انا شاك 2 3 كيلومتر تحبسي 2 مينيت. دونك سي لو روتار بور لومبلويي بور لو سيتويان، الناس الكل واحد لا رابح. دونك لهنا بلا بروبوزيسيون بلو سيستيم هذا سي ان كونترا بيان ايفيدامون غانيون غانيون. كيفاش يكون يعني يكونوا فيه دي كاميرا ديتيكتور؟ كيفاش يكونوا سي دي لي كام كاينين، لي كام لازم يكونوا اوسي سي دي كابتور، سي دي كابتور تشوف يعني من لوحة الترقيم نعرف هذا الانسان شكون هو، ولا حتى من الفيزاج تاعو كي يجي جايز نعرف الانسان هذا شكون هو، وهل هو صاحب السياره ولا لا عنده لاسيرونس ولا ما عندوش لاسيرونس ولا. دونك لو سيتويان ولا لوتوموبيليست الجيريان دي كو يكون ابوني مع لا سوسيتي ولا الديسبوزيتيف هذا سكو جو بروبوز، حتولي عندنا سيغتان باز دو دوني. نعم. دونك في لا باز دو دوني كلش حيكون، دونك سي المعلومات تاع السائق هذاك كل تكون حاضره، ما تعرفها تتبعو ما tout le temps suivi, soit le pré ou le post contrôle, donc tout le temps suivi, tout le temps l'écoute de nos clients. Voilà. لمين هذا ربما المشروع اللي راك حاب تجسدوا الان، لو كان نديروا له دراسه ماليه تاعو ما تشوفش انه يكلف ربما ولا لا؟ سي كوتون لانه في الجزائر كامل مع حظيره السيارات حوالي 7 ملايين سياره، ولا انه لازم يكون عندها كامل هذه السيارات، هذا لو سيستم في السياره وفي هي لو بروجي لو كو تاعو ما نقدرش نعطيك ان شيفر، مي سي ان بو كولوسال سا دوموند، مي سي فوزابل. سما بالامكانيات الدوله الجزائريه لو فينانسمون فيا لي بانك، دونك نقدروا نديروا حاجه، خاصه لما نشوفوا انه لا فالور اجوتي تاعو، لما نشوفوا انه في القيمه المضافه تاعو رايحه ربما تحل لنا العديد من المشاكل. علي انورم بزاف، تعاون بزاف المجتمع الجزائري، تنقص عليه ديجا عباك نوليو في لو كوتي بسيكولوجيك. الشعب مرض من لا سيركيلاسيون، دونك سي ان كومبلكس. عباك تدخل تسوق، تدخل لوتوريت لي شونجور بروتال، تدخل دوزيام روت تلقى لا كونجيستيون، moralement بعد تسخا ديزيسبيري سون فير اتونسيون ولا فلانس. وحتى عنده تاثير اقتصادي ايضا هذا الازدحام المروري، اقتصادي وعنده تاثير بيئي. فيكول قد ما تحبس قد ما دير لا بوليسيون، ولو برودوي هذاك قد ما الناس فاتحين لي فيتر تاعهم قد ما دير عافانا الله لو كونسير دي بومون، باسكو لو برودوي هذاك لي جينيري لي فيلتر اكطوالمون حنا لو سيستيم لا كاتيجوري تاع لي فيكول ماهيش اون نورم اوروبيان. دونك لي فيلتر هذوك الدار هذوك اللي ينحيو ينقصوا ديمينيو شويه ان بو لير بوليوي هذاك ما كانش. الدراسه التقنيه والنظريه رايحه واجده يعني نظريا واجد. دايوغ الامس ايار كنت مع ليكسبير كونطا مسيو خلاف، انا نتبعو باسكو فيها بليزيور دوني، دونك ماهيش سهله. بالهضره سي يقول لك سي فاسيل اتريك كافير، سهله بالهضره مي براتيكمون تحتاج شويه وقت، لازم يصبروا علينا. الان انت واش راك محتاج لمين يعني باش المشروع هذا ربما نقدروا نجسدوه؟ انا من لي بروبليم اللي جي كونفرونتي باسكو لو بروجي هذا كان قادر يكون 3 ans avant 3 ans لا 4 ans avant. لي بروبليم يا با لا كونسيونس وما كانش لو باريناج كوتي فينانسي. دونك باش دير تا ليتي تكنيكو ايكونوميك سا كوت، l'étude calpi تاع لو تيران سا كوت اوسي، l'étude لوندي هذو لي 3 زيد تسلك ليكيب تكنيك قادر لو برودوي من يجيك كيما 20 مليون كيما قادر 200 مليون باش توجد برك لي شونتيون ديماراج، توجد لو بروتوتيب وي لو موديل تيب باش توجدو. دونك كي تجي تطلعها قول سي 500 مليون في ليتيد برك تروح مع الاركيتكت ليك بلون دو ماس منا الجريات لي فاكتور. لمين يعني في دراستك انت درست الاسباب ودرست الدراسات التقنيه ودرست المشروع تاعك الان،
هل درت دراسة ربما قبلي، دراسة بعدية لربما هذا المشروع، هل فعلا سيقضي على الأسباب هذوما للازدحام؟ 1000%. à 1000%. Ah, je suis sûr et certain. هل هناك بعض البلدان لديهم هذا Il n'y a pas le produit. C'est حيكون إن شاء الله le premier au monde. Est-ce que ما كانش؟ عباك باش تلمد هذا الكل c'est pas facile. Mais أنا je vais défier ça. نتحدى، c'est un challenge pour moi. أنا مسجون اسمع نقدر نلاوي عادي. أني معاه نتبع فيه بالطرف وإن شاء الله نلقى لو سوتيان. soutien moral ou soutien financier. ان شاء الله احنا نشجعوك لامين، الحاج لامين قوارف، شكرا جزيلا لكم. نشجعوك ايضا حتى تنجح في هذا المشروع ايضا. وربما هناك من السلطات او خاصه من الممولين يريدون ان يمولوا مشروع مثل هذا، هو مشروع هادف. ان شاء الله في المره المقبله لما تجي يكون المشروع في الميدان ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا جزيلا لك لم نلتقي في فرص اخرى بحول الله. يلا نصل الى ختام هذا الموعد، نلتقي في موعد اخرى بحول الله. سلام.